اليوم فيديو سريع حصلح فيه المعتقدات الخاطئة عن الفيتامين سي. شو هي الأسئلة اللي بتجيني كتير عن هالموضوع؟ شو هي القصص اللي نسمعها كتير اونلاين، نسمعها بين المدونين ومعود تكون غلط؟ شو هي القصص اللي مش مفروض تعملوها مع الفيتامين سي؟ كله احكي عنه اليوم. اذا انتم عم تحضروا هيدا الفيديو يعني انتم من متابعين القناة، واكيد بتعرفوا انه عندي اكثر من فيديو عن الفيتامين سي. عندي فيديو عن شو هو الفيتامين سي، شو هو الفيتامين سي النقي، شو هي فوائد الفيتامين سي، شو هو افضل انواع سيرمز الفيتامين سي، كما انه عندي فيديو عن مشتقات الفيتامين سي. رح احط لكم كل هالفيديوهات تحت فيكم تشوفوها كلها. ولحتى ما تقفوا اي فيديو قادم فيكم تكبسوا على الجرس تحت اسم القناة لحتى تعرفوا عن كل فيديو جديد اول ما ينزل. كما انه فيكم تعملوا فولو على الانستغرام بنفس الاسم سكين فيتس لحتى تتابعوا كل مستجداتي انا على القناة. تعالوا نبلش. الفيتامين سي هو محبوب الجماهير، كل العالم بتحبه، كل العالم اللي مجربته بتمدح فيه كتير وما بتستغني عنه. ليش؟ لانه عنده فوائد سحرية ومبرهنة علميا. اولا بفتح التطبقات، اذا عندكم كلف فتحها. ثانيا بحفز الكولاجين، يعني اذا عندكم تجاعيد بخففها. وثالثا هو مضاد للاكسده، يعني بيحمي بشرتكم من العوامل الخارجيه. بس المشكله بتصير انه لانه هو صار مكون كتير معروف، في كتير معلومات خاطئه منتشره عنه. فاليوم حنصلح كل هالمعلومات الخاطئه، تعرفوا ما بقى تسمعوا لاي حدا بيقول لكم اي معلومات معقول تكون مش صح عن طريقه استعماله، عن الاخطار تبعوله، او اي شيء معقول يصير معكم غلط من استعماله. اول واكبر غلطه عن الفيتامين سي، وهي اكثر تعليق بيجيني على اي فيديو عن الفيتامين سي، هو استعمال الفوار او الكبسولات الفيتامين سي على وشكم. او في نوع انه عالم بيحطوا كمان شقف بردقان على وجههم كمان تلاقوا نتيجه من الفيتامين سي. هيدا الشيء كتير غلط. كمان في عالم جرب تعمل سيروم الفيتامين سي بالبيت، كمان هيدا الشيء غلط، ما حتلاقوا نتيجه بهيدا الشيء. اولا انه الفيتامين سي بيحتاج لنائل لحتى تمتصه البشره، يعني بيكون مثل مكون مثل الجليسرين لحتى البشره تعرف عليه لحتى تلاقوا نتيجه. ثانيا لازم يكون نسبه الحموضه تبعوله واطيه، لازم تكون مناسبة لحتى البشرة تتعرف عليها. هذا كمان الشيء كتير صعب تعملوه بالبيت، لازم يكون بمنتج معين مزبط الحموضة تبعوله حتى تلاقوا النتيجة. عدا هيك عم تضروا بشرتكم اذا كان نسبة الحموضة غلط، عم تعملوا نتائج حتكون سلبية. فافضل بليز ما تجربوا تعملوا هذا الشيء بالبيت، ما تجربوا تحطوا كبسولات على وشكم، ما تجربوا تحطوا فوار على وشكم، ما تجربوا تحطوا اي منتج مش مفروض يكون للوجه على وشكم. اي منتج مفروض تاكلوه بليز كلوه، اي منتج لوجهكم مفروض يكون لوجهكم. تاني شغلة عن الفيتامين سي هو استعماله صباحا. في كتير عالم بتحب تصلح لي وتقول لي جوزيف غلط اللي عم بتقوله، قال لي طبيبي انه ممنوع استعمل فيتامين سي الصبح، قال لي انه بيتاكسد الصبح على وجهي وبيعمل ضرر، قال لي انه بيغمق لي وجهي الصبح. هيدا كله مش صح. الفيتامين سي ما بيتاكسد على وشكم اذا استعملتوه الصبح، فيكم تستعملوه الصبح، ما في اي مشكل باستعماله الصبح، بس لازم تستعملوه بطريقه صح. معلومة عدم استعمال الفيتامين سي صباحا هي جاية من الفكرة انه الفيتامين سي بيتأكسد على أشعة الشمس وعلى الهواء. فالعالم بتفكر انه مازال الفيتامين سي مو مفروض يتعرض للشمس، يعني معناتها انه مش مفروض نحن نتعرض للشمس وحاطين الفيتامين سي. في فرق كتير واضح. الفيتامين سي بس يجي باي منتج بيكون منتج بيكون غامق، بتكون علبته غامقه، بتكون القنينه غامقه لحتى ما يفوت عليه الضوء، لحتى ما يتاكسد، لحتى يضاين معكم لفتره اكثر. بس هيدا ما بيعني انه ما فينا نستعمله بالنهار. الافضل نستعمله بالنهار لانه عنده نتائج منيحه بتحمي من الشمس. اذا استعملتوه بالنهار بيساعد واقي الشمس تبعكم انه يحميكم اكثر. فانتبهوا ما يصير في هالغلط، العالم فهماني غلط، بتصير انه توزع معلومات بطريقه غلط. فاعرفوا انه الفيتامين سي من فوائده تستعملوه بالنهار بتلاقوا فايده اكثر. وكمان لازم تعرفوا في عالم بتقول انه لازم تنطروا ساعة قبل ما تطلعوا برات البيت بعد ما تحطوا الفيتامين سي. هيدا الشيء كمان غلط. فيكم تحطوا الفيتامين سي تحطوا فوق المرتب ومن بعد تطلعوا تحطوا واقي الشمس وتطلعوا، ففيكم تستعملوه بالنهار طبيعي. بس فيكم تستفيدوا من هالمعلومة انه اذا عندكم فيتامين سي سيروم فيكم تحافظوا عليه بمحل مغلق، بمحل بارد. فيكم تحطوه بالبراد تحافظوا عليه، تخلوه بمنطقة ما بيجيها الشمس، أفضل للفيتامين سي تبعكم تضل نتيجته قوية لحتى ما يخف نتيجته مع الوقت. ثالث معلومة خاطئة هي إنه ما فينا نستعمل الفيتامين سي فصل الصيف، وهيدا الشيء كمان غلط. الفيتامين سي بيستعمل كل أيام السنة، ما في مشكل.
وكمان في عالم بتقول انه الفيتامين سي بيسود الوجه، بيعمل تصبغات زياده، وهيدا الشيء كمان من نفس التفكير، من نفس التفسير الغلط، انه الفيتامين سي هو بيغمق البشره. الفكرة هي انه الفيتامين سي هو من عوارضه او من طريقة شغله انه بيقشر البشرة، فهيدا الشيء بيؤدي لحتى يطلع لنا بشرة مشرقة، بيطلع البشرة بتصير ناعمة، بتصير ملمسها بصير حلو. بس كمان هذا بيعني انه حيصير في تقشير بسيط. اذا انتم عم تستعملوا واقي شمس مثل ما لازم كل يوم تستعملوه، تحطوه الصبح وترجعوا كل ساعتين او 3 ساعات ترجعوا تحطوه بعد مره، ما حتلاقوا هالمشكله. بس اذا انتم ما عم تستعملوا واقي الشمس ابدا، عم تحطوا الفيتامين سي وعم تطلعوا وما في واقي شمس، طبعا حيصير في تصبغات زياده، طبعا حتصير بشرتكم اسوء، لانه انتم عم تستعملوا مكون نشط. اي مكون نشط شو ما كان، فيتامين سي، ريتينول، اي مكون حتستعملوه على وشكم وما عم تحطوا واقي الشمس من بعده، حتضروا بوشكم، حيصير عندكم تصبغات، حيصير في احمرار. فانتبهوا ما تفهموا شيء بالطريقه الغلط، ما تفكروا انه بالصيف يعني ما فينا نقشر وجهنا وبالشتاء فينا نقشر وجهنا. بالشتاء اذا انتم كمان ما عم تستعملوا واقي الشمس حتضروا بشرتكم، حتى لو في غيوم بضل في اشعه بنفسجيه بالجو وحتضر بشرتكم حتى باي فصل من ايام السنه. فدائما اهم شيء واقي الشمس، وما بتخافوا من اي مكون نشط. وهون حاعطي تعليق صغير انه اكيد حيصير في شويه حساسيه على هذا الموضوع، لانه هالنقط بالذات في اختلاف اراء بين كتير عالم، وحتى بين الاطباء في اختلاف اراء بين كل طبيب والتاني عن طريقه استعمال الفيتامين سي، هل بصير نستعمله الصبح او لا. بس انا بقول لكم اياه انه اذا مش مصدقيني فيكم تعملوا بحثكم الخاص وتشوفوا انتم، دوروا على مصادر موثوقه وتشوفوا عن جد شو هي طريقه الاستعمال الصح او الغلط. وكمان في نقاط معينه بيختلف بين مثلا فيتامين سي والتاني. في انواع فيتامين سي مثلا بتكون نسبته عاليه كتير، بتكون 30%، كتير صعب نستعمله مثلا بالنهار، بيكون ثقيل على البشره، فمشان هيك بنقول نستعمله بالليل. فما بيعني انه الفيتامين سي لازم دائما نستعمله بالليل. في انواع معينه بتكون قويه كتير، بتكون سميكه على البشره، ريحتها قويه مثلا، بنصحكم تستعملوها بالليل لانه ما بتنحمل. فانتبهوا اي شيء بينقال ما يتاخد بشكل كتير عام، انتبهوا دائما انه تشوفوا الحالة المعينة اللي عم ينحكى فيها عنها الفيتامين سي، يلي بيوصلنا لموضوع خلط الفيتامين سي مع مكونات تانية مثل النياسيناميد. النياسيناميد هو مكون كتير حلو، انا بحبه كتير، ما في يعيش من دونه. هو من فوائده انه بفتح البشرة، بيرجلج شكل المسام، يعني بخفف شكل المسام يبينوا اصغر، كما انه بيرجلج افرازات دهنيه تبع البشره. اذا عندكم بشره كتير دهنيه، النياسيناميد بيقدر يرجلجها تخليها تبين انه دهنيه اقل، بتصير تنظم اكثر وبتصير تبين شوي طبيعيه زياده. بس بيقولوا انه النياسيناميد اذا استعملناه مع الفيتامين سي هن بيكنسلوا بعض، يعني ما بقى بيشتغلوا، اثنيناتهم بيصيروا ما لهم فايده. هل هيدا الشيء صحيح او لا؟ علميا اثبتت دراسات انه هودول الاثنين ما بيشتغلوا مع بعض، هالمكونين النياسيناميد وفيتامين سي بيكنسلوا بعض. بس بالنسبه للعنايه بالبشره، النسب اللي بتستخدم بالمستحضرات العنايه بالبشره هي مش نفس النسب اللي جربناها وقت الدراسات. ففينا نقول انه ما حنلاقي نفس النتيجه المعاكسه، ما حيقدروا يكنسلوا بعضهم بهالحاله. اذا كانوا من العنايه بالبشره فيكم تستخدموهم مع بعض بكل سهوله، ما حيكون في مشكله. بس في كتير عالم يعني بتشك بالامر فبتبعدهم عن بعض، بتستعمل واحد الصبح وواحد بالليل. فيكم تستخدموا الفيتامين سي الصبح ونياسيناميد بالليل، بتضل تلاقوا نتيجه حلوه. في سؤال تاني كمان بيجيني دايما، وهو انه هل بصير انه نحط مرطب فوق الفيتامين سي؟ وجواب هو بديهي انه نعم، لازم نحط مرطب دائما فوق الفيتامين سي. لازم تحطوا الفيتامين سي ضمن روتين كامل للعنايه بالبشره. رح احط لكم فيديو على جنب عن روتين العنايه بالبشره، كيف المفروض يكون، كيف المفروض يكونوا الخطوات تبعكم، وين بيجي سيرم الفيتامين سي. ومثل ما قلنا الفيتامين سي هو مؤشر خفيف، فاذا ما رطبنا من فوقه حتجف البشره، حيصير في خساره بالرطوبه، وحتصير عندنا تحسس من الفيتامين سي. فدائما نرطبه من بعده، ودائما اذا بالنهار تعملوا واقي الشمس من بعده لتحموا بشرتكم من التقشير حتى ما نصير حساسين للشمس. اخر نقطه احكي عنها هو تعليق بيجيني كتير، يلي هو انه جربت الفيتامين سي وما اعطاني نتيجه. هيدا بيعني انه الفيتامين سي هو مكون غير نافع، وانتم عم تجربوا تروقوا لمستحضرات معينه وشي من هالانواع الحديث. لازم تعرفوا انه الفيتامين سي هو مكون مدروس علميا، في وراه نتائج كتير علميه، وفي بحوثات انه بتفرجي انه عن جد في هالنتائج فعليا. فما فينا نحن نقول هذا الشيء من دون ما نكون استعملناه بطريقه صح.
اول شيء لازم نعرفه انه هل عم نستخدم فيتامين سي النقي، هل عم نستخدم نحن الاسكوربيك اسيد هو اللي وراه دراسات، او عم نستخدم اي من مشتقات الفيتامين سي. فهذا الفرق لازم نعرفه. ثانيا الفيتامين سي لنلاقي نتيجه لازم نستخدمه بشكل يومي بشكل روتيني، ما نقفي حسب ما نحن نحس انه بشرتنا تعبانه او لا. لازم نستخدمه بشكل منظم بروتين البشره تبعنا بشكل يومي، نلاقي النتيجه تبعنا خلال اسبوعين او لحديد 4 اشهر. فلازم تكونوا انتم كتير عندكم صبر بعناية البشره، ما تلقوا نتيجه سريعه، لانه هالنتائج السريعة ما بتكون هي فعالة عن جد. إذا لقيتوا أي شيء عطاكم نتيجة سريعة بيعني أنه هو مؤقت، بينما كل شيء تغيير بده يكون جذري، بده يصير على وقت خفيف، بوقت يعني مع الانتظام بتلاقوا نتيجة حلوة. وهيدي كانت كل المعلومات الخاطئة اللي فكرت فيها لهيدا الفيديو. إذا عندكم أي معلومات بعدكم مش أكيدين عنها خبروني بتعليق تحت وأنا بجرب يا أنه بجمعهم لفيديو بعد تاني أو بجاوب عليكم دغري بالتعليقات. هذا هيك، اذا حبيتوا هذا الفيديو بليز كبسوا على اللايك، وانا بشوفكم بالحلقه الجايه. باي باي.